السلام عليكم خياتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير، صحاح ومهنيين وانتم تشوفوا la vidéo تاع نهار اليوم. البنات ما راكوش كامل تتفاعلوا، وش فيها اذا درتي j'aime؟ ما فيها والو. ارواحي تشوفي كيفاش توجدي اسهل كارانطيطه في التاريخ، بنينه اقتصادية، وجربي الوصفة ما كاينش راح تندمي عليها. الكارانطيطه ولا الكاران الحامي بزاف نحبو نديروه، يسلك ليه ليه. الوصفة تاع نهار اليوم ما نطولش عليك اختي العزيزة، راح تجيك ماشي هذيك المعصده وهذيك الحاكمة روحها وهذيك خفيفة وما ما تقعدش، نوعدك بلي ما تقعدش. درت غير quantité صغيرة وانتي doubli المقادير، انا درت مقادير قد قيسي وانتي doubli المقادير. نقولوا بسم الله. خلي تعليق شباب اختي العزيزة، ما فيها والو اذا نجحت انا ونجحتي انتي ونجح واحد اخر، وربي يجازيك ويناوي لك اللي في بالك. طريقه التحضير والمقادير، ونقولوا بسم الله ونتكلوا على ربي. درتي j'aime؟ يلا بسم الله. في récipient ولا في كاش عفسه عندي كيله تاع الحمص المرحي، هذيك كرانطيطه اللي تباع غبرة. درت كيله كاس، درت زوج كيسان تاع الماء، الكاس الاول هذا الكاس الثاني تاع الماء. وانتوما تاع عائلتكم كبيرة كبري الكيله تاعك. درت الكاس الاول الحليب والكاس الثاني تاع الحليب، يعني زوج كيسان ماء، كيله تاع الكارانطيطه، زوج كيسان حليب، وربع كاس تاع الزيت. مستحيل تزيدي تبدلي هذه الوصفة حنونه، جربي. درت الملح غير شوية parce que راح ندير الفرماج فيها، راح درت فيها وحده جامبو، فتتوها مليح. الملح ما تكتروش، درت فيها هكا ثلاثة مثلثات تاع الجبن، ولا تحبي هذاك انتي واش عندك تاع اللي تجي شاف هذيك ديري نصها. درت حبه تاع البيض ونخلط بال fouet، هي من احسن بال batteur هكا البنات، خبطيها مليح بال batteur بال bras mixeur يترحى كلش. انا نروح نخلطها بال bras ونعاود نولي لكم. شوفوا مع الاول كنت راح نديرها في هذا شريته جديد، ومن بعد انا فرختها وهي بدات تسيل، ماشي حاكم روحو. شوفوا في الجوانب كيفاش يسيل، بالعاني خليتها باش نوريها لكم. عاود فرختو. انا علاش درت هاد la quantité صغيرة؟ parce que كنت غير انا والزوج وياسين، دراري كامل يقراو وما يجوش وقت الفطور، فدرت هذا ال plat صغيور، وانتوما كل واحد على حسب افراد العائلة، doubli برك ال quantité. شوفي هكذا ال four تاعك لوحيها في ال four المرة الاولى غير تشوفيها حكمت روحها خلطيها مليح مليح في الفرشيطه، زيدي عاودي رديها، زيدي deuxième fois، المرة الثانية تزيد تحكم روحها، زيدي خلطيها ورديها، المرة الثالثة تزيد تحكم روحها، زيدي تخلطيها مليح مليح بالفرشيطه وخليها طيب. هذا هو سر نجاحها. شوفوا لي في الاخر كيف جات. اضربيها حنانه بشوية تاع الكمون من الفوق، انا كنت درت ما وريت لكمش. ديري لها الكمون من الفوق والهريسه واش نحكي لك، وذوك تشوفوا كيفاش جات معايا من الداخل. البنات ما راكيش راح تندمي عليها، جبت لك اسهل وصفه ووصفه ناجحة. خلي تعليق لاختك العزيزة وديري لي اشتراك، partagi ها مع احبابك وصحابك، ما كيش راح تزيدي تبدلي هذه الوصفة. الهري الكارانطيطه مستحيل ناكلوها، الكارانطيطه مستحيل ناكلوها بلا هريسه وقرعه حمود بوعلام يا البنات. بالصحة والراحة. شوفوا كيفاش دخل المغرب. شوفي même تخليها العشية ما تتكونش عندك هذيك الطبقة الخشينه، هذا لا قعدت لك العشية هذيك الطبقة اللي تجي خشينه من داك ناكلوها من الفوق ونخلو التحتانيه، لا لا، هذا راح تاكلي كلش. انتوما كي تكون عندكم عدد الافراد تاع العائلة بزاف doubli المقادير، صدقيني ما كيش راح تندمي عليها. انا نروح نتغدى بها، نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات. البنات نتكل عليكم، راني نعيا، راني نمونطي، c'est vrai que قناة جديدة عاود فتحتها، نتمنى منكم تعاونوني وربي يجازيكم. شوفوا كيفاش جات من الداخل وصفة ام سيرين في قناة شانو هما سور بنان. هذا ما كان برك، نتوما كوش تجربوا. سلام.